البارح ضليت معاه العشية كاملة، بقيت معاه كنسولو واش خاصو شي حاجة ولا، تيقول لي مسكين ما خاصني والو. كنقول واش كضرك شي حاجة، تيقول لي ما كضرني والو. حتى الليل وتخنق شوية، ومن بعد وصلت ديك 12:30 لوحده، وحده قل 25 صافي دامو الامانة امانته. هادشي اللي كاين بزاف. ولا كيدخل لل clinique ويخرج، يدخل ويخرج، لان كان عنده مشكل ديال التنفس، وكان خاصو كنديروا ليه الاكسجين والاسعافات، لكن صافي عيا السيد، عيا ما بقاش عنده داك الجهد. وهادشي اللي كاين. بالنسبة لي انا ما ماتش، بالنسبة لي باقي عايش معنا، لان انا اكثر واحد كنت كنتواصل مع الجمهور ديالو، وداكشي اللي كان كيوصلني من الجمهور ديالو يعني بزاف، شي حاجة كثيرة كثيرة اكثر ما كتصور، لا في المغرب ولا خارج المغرب، وحتى في يعني الجزائر وبزاف ديال المدن وخارج المغرب. والحمد لله كنفتخر به، والحمد لله كما قلت لك بالنسبة لي انا ما ماتش، ديما غادي يبقى عايش معنا ان شاء الله. وهذيك الوقيته كانوا الاشاعات، لان ربما كانوا كيشوفوا بانه مشى بحال هكا، كان كيدير contrôle في الطبيب عادي، كان عنده contrôle ديالو. يمكن فاش كيشوفوا كيمشي للمستشفى بحال هكا كيقول دغيا كيطلقوا اشاعة بانه توفى، والله يسمح لهم، ونطلبوا من الله يدعيو مع الناس كاملين بالمغفرة والرحمة. هادشي اللي كاين.